دي شخصيه يا باشا. راعي بقر. لا. ولد. ايه؟ هي ايه؟ انت شايف ايه؟ انا مش فاهم. يا انت عامل ميلز اصلا. ايوه انا ليه هعمل فيك كده؟ ما ايوه. اديك انت وناقص 2. شغلانه مهمه. يا سلام. لابس خوذه. لا او لا. ايوه. زي موحد. ليه؟ انا شايف ان انت كله حر. انا شايف انه هو شايف انه لا. شوف بقى انت عايز تعمل انت حر بقى. الشغلانه دي صعب الوصول اليها. بالظبط. دكتور. ايه ده؟ ده خمن. تخمين. اجابه خاطئه. اتفضل كمل. ايه السرعه دي وايه الثقه اللي انت فاهم. فيها دي؟ دي حاجه بتتورث. رجل اعمال. بتتورث. يا عم بيتلعب بيه في الشطرنج. يلا. وزير. ليه؟ ليه اخترت وزير؟ عشان الملك مش شغلانه.